غالي، مشى هو هذيك l'hôtel وسبقها ب5 ايام. الاخرى غير وصلت عليه وخلات عليه ومشات l'hôtel الاخر. ما يثبت خيانة زوجيه او فساد وكذا ما يمكنش نثبتوه حنايا، ما كناش تماش غنديروا معاينه. كاين هاد السيد داها l'hôtel خاص معاه في l'hôtel، والاخرى مشات l'hôtel بوحدها، وكان تيخرج معاه وتيجلس معاه وكذا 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 وكذا. ولكن غنقولوا ما كاينش شي واحد غيقول يبرع هاد الناس، يقولوا ولكن والله اعلم، لا راه بريئين. ما يمكنش، ما يمكنش. كاينه ان كما تنقولوا كان ان بيناتهم السيدة داها l'hôtel غالي وجالس هو وياها، وما كاينه ولو تصويره وحده، وكاين اكثر من 12 تصويره، ولا تصويره وحده كاينه ديك السيدة معاه. والسيدة تتقول انا كنت نخرج انا وياها ديما ملاصقه انا وياها، ما تنتفرقوش انا وياها. ولكن هذا كان تيخرج معكم؟ اه، كان تيخرج معنا بعض المرات. ولكن انت كاع ما كاين معكم، كاع ما مصور معكم، وانت كاع ما ساكنة معاه في l'hôtel. وكذبت نهار وكذبت، قالت كانت انا وياه في l'hôtel، انا وياه في اوتيل واحد، في بيت واحد. كذبت علينا. في الاخر مزيرناها، لقيناها كاذبه. لما مشينا l'agence ساكنة في اوتيل بوحدها. السيد قدمنا هاد الناس بهذا الكلام واكدنا بان هاد الناس هادو، هاد السيد كما وصل البحث بانه هو اللي خلص على السيده، هو اللي خلصها. وبان لنا بان ديك المعلمة او ديك المديرة وسيطه، وسيطة باش كانت العلاقة ما بينه وبين ديك السيده، ديك السيدة اللي كانت تجيب بنتها للمدرسه، ديك السيدة اللي عجباتو، ديك السيدة اللي كانت هي كما شفنا هنا بنت زوينه. علاش زوجوها دارهم؟ لان هذاك السيد كان لاباس عليه من مات مراته، وهما ناس فقراء تيعرفوهم، وباها كان تيخدم عنده، والبنت من تلقات كانت سهلة ليه باش يتزوج بها، ان لاباس عليه باها، قال الحمد لله لقينا هذا يسترها هاك. ولكن البنت بقات ديما هازه في راسها بانها راه الفقر هو اللي جعلها تزوج بهاد خيتي وكذا وكذا. وشافت هذاك المول المدرسة اللي باقي شاب وزوين وكذا وكذا، مع تدي بنتها، تدي بنتها، تدي بنتها. وديك العلاقة اللي دارت مع المديره، او هو قال للمديره هذيك ديري معها علاقة وتقربي لها وكذا وكذا، لان لقينا البنت ما تتخلصش، ما تتخلصش. واحد الوقت وقفات ما بقاش تتخلص. لما بحثنا في المدرسة واحد الوقت ما تتخلص، لان حتى ديك المديرة قالت لك هي بقات في المعلم، وقال لنا واحد النهار البنت مسكينه ما بقاش تخلصوا منها، بقات في المعلم وقال لها ما تخلصوش منها حيت تعرف والديها. لا، المعلم ما بقاش تتخلص البنت المدرسه، هو قال لها بقاش تخلصي منها، ما بقاش تخلصي منها. ان بقات العلاقة ديك الوسيطة نجحات في ديك الوساطة ديالها ما بين المعلم ديالها وما بين هذيك نجحات. وفين بغا هو يجلس معها ولقى معها الهنا ديالو ولقى معها الراحة ديالو، يخرجوا وياها وجلسوا فين ما بغاو. ما بغاش، ما قدش يقول فرنسا، ما قدش يقول.